يبدو أننا سنفترق. قضينا معا فترة قصيرة. براء وسميرة وفيديو جديد. اليوم براء وسميرة رايحين على المدرسة. لوين رايحين؟ على المدرسة. بس ما لابسين ثياب المدرسة، ولا معاهم جناتي المدرسة، ولا كتب المدرسة. لكن ليش رايحين على المدرسة يا براء وسميرة؟ رايحين نودع رفقاتنا. ايوه، هذا اخر يوم مدرسة لبراء وسميرة بالمدرسة، ورايحين هلا يودعوا رفقاتن والانسي تبعيتهم، لانه بدنا نروح على سوريا. يلا خليكم معنا نشوف شلون راح يودعوا رفقاتن. تمام؟ بس قبل ما نروح، بدنا نروح هلا على المدرسة. قبل ما نروح على المدرسة لا تنسوا like واشتراك واضغطوا واضغطوا زر الجرس. تمام، يلا, يلا تفضلوا. خليكم معنا. تفضلوا. ما زعلانين كني؟ ها؟ زعلانة يا سميرة؟ يلا. ما بدك شوي، تشتاقي شوي. لآنستك، لرفقاتك؟ شوي شوي؟ شوي، لأنه يعني وانت يا براء؟ رفقاتي لأنه مو بلعب معي هيك. أيوة. بابا رح نشوف بعض. يلا بكره بكره بصير عندكم رفقات جدد هونيك. رفقاتي. بكره بصير عندكم رفقات جدد بسوريا. إيه. وبتلعبوا معي. ماشي؟ تمام. يلا، شو بدك تاخذوا للانسة؟ ما بدك تعطوها شيء للانسة؟ بنعطيها، ما بعرف إيش. ها؟ ما بعرف إيش نعطيها. يلا هلا بنشوف، خليكم معنا بالفيديو. يلا. هلا جينا على مكان بياع الورد، مشان شو؟ مشان ناخذ وردة للأنسة. مشان سميرة تختار وردة لآنستها وبراء يختار وردة لآنسته، لآنستي. مشان يضلوا يتذكرون. صح؟ صح. يلا روحوا لنشوف شو راح تختاروا. هاد الورد ليكي، هذا القرنفل والله ريحته طيب. هاي ريحته طيبة كتير. هاي؟ شميها. حلوة. او هاي الحمراء. هاي؟ ايه. اختاروا لشوف يلا. هاي حلوة. هاي البيضة. إيه. شيل وحدة لشوف. شيل وحدة. وحدة بس. هاو تنتين. حلوة والله. شم إلها ريحة؟ إلها ريحة؟ ريحتها طيبة. ريحتها طيبة يا سميرة؟ خلاص اتفقتوا معناتها على هي؟ ايه. يلا كل واحد يختار وحدة من هي مشان نعطيها للعمو البياع، مشان يزبط لنا اياهن وناخذهم للانسات، صح؟ صح. يلا يلا هاتون، هاتون لنعطيهم لعمو البياع. وين هو؟ يا سلام. وهيك النتيجة النهائية بعد ما زبطهم بياع الورد وصاروا جاهزات. حلوات؟ حلوات. يلا تفضلوا. ولا قال سنابي؟ اي والله صار. تفضلوا. انستي يا انستي، انستي يا انستي. بيكلي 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 بيكلي. هذه انستي يا انستي، بحبك كثير يا انستي، ما بقى رح شوفك يا انستي. لا تخليها تطير، امسكها امسكها. ماسكة كلوتي. امسكها لا تخليها تطير. هيك. انستي يا انستي، أهم شيء بحبك كثير يا انستي، ما بقى رح شوفك يا انستي، رايح ع سوريا يا انستي. امسكيها ما تطير سميرة، امسكي هاي الورقة. انت كمان. أنا ماسكة من هون. إيدي ماسكة. يلا قربنا على المدرسة، ها؟ ايه قربنا. متحمسين؟ ايه. ما في إلا ليك مكتوب مدرسة. هاي وصلنا على المدرسة. هلا رح نبدا من عند انست براء، تمام؟ هلا براء رح يفوت لعندها، هي ما بتعرف. سميرة انت وقفي هون على جنب، ماشي؟ بعدين بنطلع عند انستك بالطابق الثالث. يلا جاهز يا براء؟ يلا اين الباب؟ تفضل فوت فوت، لا تسكر لا تسكر لا تسكر. Gel gel, geç geç yerine gel. السلام عليكم. Aleyküm selam. Muhammed biliyor musun? Ay canım benim ya. Vallahi. Dur dur. Yerinize geçin, yerinize geçin. Biz sırayla vereceğiz. Şu sıradaki arkadaşlarınız gelsin. Arkadaşlar sana mektup hazırladılar. Hepsi bir sarıl arkadaşına. Sıraya gir. Hem güzelce sarıl arkadaşına. Yok böyle sarıl, böyle. Mektubunu ver, mektubunu ver. Bir de sarıl, sarıl bir de. Tamam. Sen de ver mektubunu. Heh, evet tamam. Oraya bakın, oraya bakın. Mektubunu ver böyle. Heh, tamam. Arkadaşına ver. Heh, tamam. Geç. Tamam, gel. Kaldırmak istiyorum. Tamam. Evet, kızlarla tokalaşın. Evet, tamam. Teşekkür ederiz. Evet. Tamam. Bu sıradakiler gelsin. Gelin. Sarılın. Canım benim ya. Gelin, gelin siz de. Gelin. Evet. Gel, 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 gel. Eymen, Eymen siz de geçin, siz de geçin. Siz de geçin, hadi geçin sen de. Hocam şimdi toplu olarak Tamam. Erkekler geçin. Bakın oraya. Geç, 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 geç. الوقت حان وحل توديع الأحباب، من بعد ما عشنا ليالي جميلة على الوفاء والعز والطيب أصحاب، مثل الخليل اللي وفى مع خليله. الوقت حان وحل توديع الأحباب، من بعد ما عشنا ليالي جميلة على الوفاء والعز والطيب أصحاب، مثل الخليل اللي وفى مع خليله. الوقت راح ولا حسبنا له حساب، حنا نحس ان الليالي طويلة. وهيك بيكون خلص الفيديو توديع آنستي ورفقاتي. إذا بدكم تشوفوا سميرة ما بتودع آنستا ورفقاتها، اكتبوا قناة سميرة، وبالفيديو الثاني بتشوفوا بس بقناة سميرة الأميرة. سلام.